بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله ما شاء الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله أكبر. ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند
مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله فيك يا سلام. بارك الله فيك. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الله. خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. والسماء
والطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء